نص اختكم. ومكيفين يجونا ب14:30، عبالهم ما نحصرهم. كلاب. هذا الدم مال السايق، هذا الدم اللي بصف السايق، هذا الدم مال الرامي. هذا سلاحهم 14:30. يساعدون الجيش الحر. راح شو مسوي بالسيارة؟ باع باع باع، منخبينها عليهم تنخب. باع بعد لا حد يندق بينا يا عمي، اندقيتوا بينا مرة قلنا خطية رقمها سليمانية. جايبين سيارة ذيك يوم؟ ذولاك هم الابطال وراهم، ولا مو يبينون حتى يجون. هاي الحادية مالتهم 14.5 ملم. ايه ها؟ يندقون بينا. لا هسه راح يجون. شمس منه. هاي مضروبة طلقة من النار، طلقة من النار، مفجورة عندهم. صورتها زين؟ بينا لا حد يندق بينا.